السلام عليكم الاخوان ديالنا، الاخوات ديالنا، معكم عقارات بلادي. واحد الجديد طاح، جديد زوين مخير مليح مبرع قريب البرشيد، جماعة الحساسنة. تا هو اليوم طاح فيه 2000 متر، 2000 متر ان شاء الله. الباب دياله هو هذا، الطريق ديالها هي داخله على البياضه بواحد 500 متر ولا 600، اللهم بارك. هانتوما ها الارضية هذه titre، فيه واحد السكنة تبارك الله اللهم بارك، الرشاشه خدامين، البير ما كيوقعش، خارج على برشيد بواحد 12 كيلومتر، داخل على الكودرون بواحد كودرون صغير واحد 4 كيلومتر باش داخل. الدار هي هذه تبارك الله، هي هذه الطريق ديالها معمر لها الطريق، الرشاشه راه كتبان لكم، البيار ممنوع لوكيح، الماء موجود، مخيرة مبرعه ناضيه زوينة بالغرس ديالها بالجرده ديالها. هي هذه الدار، واحد الدار ديالها titre تبارك الله، titre فيها دويره زوينة مسقفه مزيان بالوردي، عندك حق ديال دروج وتبني الفوق، دويره النوع ديال 100 متر تبارك الله اللهم بارك. واحد الزريبه ديال الدجاج ها هي تبارك الله اللهم بارك، واحد الزريبه ديال الدجاج، بغيتي دير الدجاج ها هي دجاج، كسيبه ديال الدجاج، بغيت تكسب الدجاج تبارك الله. وهذا واحد السطوان اخر ديال الدجاج. الدار هي هذه، المكانة ديالها، الديار ديالها، الضوء ديالها تبارك الله اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا في الدار، دارها مليحة مخيرة زوينة، الجيران، الجامع من الليل راه الجامع كيبان، الجيران هما هادو، ضوءها تبارك الله اللهم بارك. شي حاجة ما نهضروش تبارك الله اللهم بارك. ها هي كتشوفوا فيها شراجم ديالها بالامنيوم الشبيك، خيرة دار زوينة برا، عندك طراز العالي، الجردة ديالها لا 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 ما عندي ما نقول. en face مع واحد المكازة كبيرة ديال البيع والشراء ديال stockage. الدار هي هادي، هانتوما واحد الدار تبارك الله بارك. شوفوا البير فيه الماء ما كيوكحش، ما صحيح في البير، يخدم الليل والنهار. قال لك تبارك الله تبارك الله اللهم بارك، بير قال لك يخدم الليل والنهار.